أهلا وسهلا مرحبا بكم tous les زوزو في زاد كلاس روم. هذه épisode de révision de mathématiques analyse pour les examens, pour la préparation de vos examens. Donc في l'épisode هذايا خلينا باش نخدمو exercice على développement limité. L'exercice شنو يقول؟ On considère la fonction de f de x qui est égale à ln de 1 plus x sur 1 moins x. أول سؤال قال لي en utilisant une propriété de logarithmique simplifie l'expression de la fonction de f. Deuxième question, quel est déterminer le domaine de définition de f. Donner le développement limité de ln de 1 plus x au voisinage de 0 à l'ordre 3. En déduire le développement limité de f de x au voisinage de 0 à l'ordre 3. Dernière question, calculer la limite suivante. Limite lorsque x tend vers 0 de 1 sur x fois la fonction fois f de x et les. Allez-y, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice. Après avoir bien chargé, regardez la correction. نبداو أول question. قال لي en utilisant une propriété de logarithmique. شنو هما les propriétés de logarithmique؟ لهنا الفرصة أنه باش نذكروا les propriétés de logarithmique نبريان. عندنا نعرفوا احنا ln de a fois b entre parenthèses هي نجم نكتبها autrement هي ln de a plus ln de b. دونك عندنا زادة ln de a sur b نجم نكتبها autrement هي ln de a moins ln de b. وعندنا les propriétés standard هذوما ln de a à la puissance n نجم نكتبها هي نهبطك ال n اللوطة n ln de a. احنا شنو باش نسحقوا من les propriétés هذه؟ نورمالمون هذه ln de a sur b. علاش؟ خاطر عندي انا ln de quantité sur quantité forme rationnelle. دونك باش تسحق لهذه. autrement dit هذه شنو نجم نكتبها؟ دونك نجم نكتب انه f de x اكوات égal. دونك لهنا f de x autrement je dois le simplifier هي ln de 1 plus x moins ln de 1 moins x. Voilà. Donc استعملت البروبريتي الثانية هذه pour simplifier الفونكسيون. هذا هو جاوبنا على الكيستيون الأولى. الكيستيون الثانية اش قال لي؟ قال لي déterminer le domaine de définition de f. احنا شنو نعرفوا؟ نعرفوا توجور انه الفونكسيون لوغاريتميك يلزمها تكون اي كونتيتي وراء اللوغاريتميك هنا يلزم يكون ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. علاش؟ خاطر ما عنديش كونتيتي تحت اللوغ نبريان تكون ايكال زيرو والا نيجاتيف. دونك هات نمشيو بشوي بشوي. دونك عندي الكونتيتي هذه يلزم تكون 1 بلس اكس ستريكتومون بوزيتيف. كيف عندي الكونتيتي هذه يلزم تكون 1 موان اكس ستريكتومون زادا بوزيتيف. لهنا كيفاش باش نخرج توا الدومين دي ديفينيسيون؟ نقول انه عندي انا 1 بلس اكس. انت حرت كيفاش باش تطلعوا اي خويا خذ انت 1 بلس اكس وقول وقتاش ايكال زيرو. وقت للاكس شنو تاخذ؟ وقت للاكس تاخذ موان 1 سيتادير وقت للاكس تاخذ موان 1 لهنا راهي باش تعطيني زيرو. انا اش قلت في الدومين ديفينيسيون اي فونكسيون وراء الالان هي اكبر من الزيرو. بلغه اخرى اش يلزمها تكون؟ الاكس يلزمها تكون اكبر من الموان 1. اكبر من الموان 1. فوالا نخرج هذه الاكس اكبر من الموان 1. نرجع لهذه تو عندي 1 موان اكس اكبر من صفر. دونك كيف نهبط هذيك 1 موان اكس ونشوفها وقتاش يقال زيرو. ظاهر جدا انه اكس هالكونتيتي هذه كلها تاخذ زيرو وقت الاكس تاخذ 1. دونك يلزمها تكون؟ يلزم تكون الاكس يا لندرا اكبر ولا اصغر من الان. لهنا يلزم تكون الاكس اصغر من الان. علاش؟ خاطر كان ناخذ انا اكس هنا اكبر من الان مثلا ا موان 2 ولا ا موان 3 باش تعطيني كونتيتي نيجاتيف. وانا نعرف اللي اي كونتيتي وراء الالان ما تكونش ما لازمهاش تكون نيجاتيف. دونك يلزم تكون الاكس اصغر من الان. ناخذ مثلا حاجه اصغر من الان مثلا ناخذ زيرو مو اصغر من الان. دونك الان دو 1 موان زيرو باش تقعد لي الان دو 1. دونك هذيك ال اي ديفيني. فوالا توا يا سيدي لو كان انت مازلت مبتدئ هكا ومازلت بالضبط كيفاش تطلع الدومين ديفينيسيون. عندنا هذه توت ار لهنا باش نحط موان نتاع هذه ولهنا باش نحط الان وبيناتهم مثلا الزيرو. اش قال لي؟ قال لي يلزمها تكون اكبر حصرا يعني حتى الان ما يمسوش. دونك لهنا باش نعمل اوفير لهنا خاطر حتى الموان كيف هنا اصغر حصرا من الان. كيف زاد هنا اوفير يعني حتى الان لا. دونك هاو الدومين ديفينيسيون.
دونك الفونكسيون هذه ما تنجم تكزيستي ولا تعيش كان في البارتي هذه الايور هذا كلها سي با سا في بارتي با دو دومين دو ديفينيسيون. دونك نجم نقول انه دي دو اف هو الانترفال موان 1 اوفر حتى يكش لل1 اوفر. فوالا تعداو تو الكاستيون نيميرو 3 قال لي دوني لو ديفلوبمون ليميتي دو ln de 1 plus x au voisinage de 0 à l'ordre 3. Bien plus يلزمك il faut faire attention à l'ordre z. دونك بالنسبة لمازال ما يحفظش ولا ما حفظش الديفلوبمون ليميتي نتاع لي فونكسيون اوزيال تلقاو هنا ليان فوالا او فون من فوق من هنا تلقاو ليان فيه لي فورميل الكل فيديو فيه لي فورميل الكل نتاع le développement limité. Donc, tout simplement, le développement limité ln de 1 plus x au voisinage de 0 à l'ordre n هو égal juste باش نحط انا لي الفورميل نتاعي لهنا copier coller. donc هي ln de 1 plus x هي x moins 1 demi x au carré plus 1 tiers x au cube plus x3 θ de x. voilà هذا هو الديفلوبمون ليميتي ناقف في التروا لهنا خاطر طلب مني à l'ordre 3. باهي من بعد قال لي on déduire le développement limité de f de x au voisinage de 0 à l'ordre 1. باهي هات أول حاجة نحط هذايا في كادر لهنا وباش نابليكي عليه أنا لي دو كونتيتي هذه وهذه خاطر هو طلب مني فونكسيون دو f de x. هذه ln de 1 plus x à l'ordre 3 سي بون. لكن قعدت لي لهنا 1 moins x 1 moins x autrement بذكاء كيفاش نجم نكتبها هي يا أخي ln de 1 moins x هي autrement هي ln de 1 plus moins x هكا. voilà دونك بلغة أخرى ديفلوبمون ليميتي نتاعها voisinage de 0 à l'ordre 3 اكوات إيكال يعني في عوض الإكس هذه نولي نردها moins x اكوات إيكال هكا avec le voilà تولي لي moins x تحب نحطهم entre parenthèses moins 1 demi fois moins x au carré plus 1 tiers moins x à la puissance 3 plus x à la puissance 3 θ de x ou epsilon de x. Voilà. Pour simplifier, تقعد لي هذه moins x تو نحك لي parenthèses moins 1 demi moins x au carré باش تقعد لي x au carré خاطر الموان باش نحيها البويسونس 2 هذه. باهي هذه moins x au cube باش تعطيني moins x au cube moins x au cube fois 1 tiers تولي لي moins 1 tiers x au cube plus θ x au cube θ de x. voilà هذا هو développement limité نتاع ln de 1 moins x. باهي من بعد تهزهم للزوز خاطر من بعد قال لي on déduit le développement limité de f de x au voisinage de 0 à l'ordre 3 يعني الفونكسيون كاملة يعني développement limité تاع donc dl de f de x à l'ordre n égale à 3 au voisinage de 0 donc à quoi égal نهز الديفلوبمون ليميتي نتاع ln de 1 plus x اللي هي 1 تعمل انت هكا x moins 1 demi x au carré plus 1 tiers x au cube voilà plus plutôt moins لهنا voilà هذه تحطها entre parenthèses هكا moins تو باش تحط الديفلوبمون ليميتي نتاع ln de 1 moins x donc entre parenthèses كيف moins x moins 1 demi x au carré moins 1 tiers x à la puissance 3 voilà نسكر الزاكولاد plus هذيك x3 θ epsilon de x. بعد tout simplement باش تمشي تنحي لي parenthèses donc هذه à quoi égale هي x moins 1 demi x au carré plus 1 tiers x à la puissance 3 moins par moins تولي لي plus x moins par moins تولي لي plus 1 demi x carré moins par moins تولي لي plus 1 tiers x au cube. voilà هذه كل plus plutôt plus لهنا
بلس إكس 3 تيتا ولا إبسيلون دو إكس. دونك هذايا الديفلوبمون ليميتي. نلقاش دي كونتيتي ضد بعضهم نحيهم. فوالا عندك لهنا موان ان دومي ولهنا بلس ان دومي تنحاو. عندي إكس بلس إكس تتولي لي 2 إكس. فوالا شنو آخر ان تير إكس كوب بلس ان تير إكس كوب باش توحد المقامات ديجا موحد المقامات بلس 2 تير إكس أو كوب بلس تيتا. فوالا سامحني بلس إكس أو كوب تيتا ولا إبسيلون دو إكس. فوالا هذا هو الديفلوبمون ليميتي نتاع الفونكسيون كاملة à l'ordre 3. فوالا مع الكاستيون الأخراني قال لي calculer la limite suivante lorsque x tend vers 0 de 1 sur x fois f de x. باهي شوف انت باش تعمل انت ديفلوبمون ليميتي. فوالا نرجع لهنا شوية. دونك بليتو باش تعمل ليميت نتاع شكون؟ ليميت نتاع lorsque x tend vers 0 de 1 sur x fois f de x. كان انت باش تمشي تعوض مثلا f de x بالاكسبرسيون تاعها ماكش باش تنجم تلقى الليميت. لكن لهنا شو لازمك تستعمل؟ يلزمك تستعمل الديفلوبمون ليميتي نتاع الفونكسيون الور 3 هذايا. باهي دونك باش تعوض الفونكسيون هذيا بالاكسبرسيون تاع الديفلوبمون ليميتي. دونك باش تولي لي ليميت de 0 de 1 sur x fois le développement limité هذا الكل تولي لي 2x plutôt plus 2 tiers x au cube plus x3 epsilon de x. voilà. دونك انت عندك لهنا فوا ما بيناتهم. دونك تنجم تسامبليفي توا x مهنا بx مهنا هذه نحي كعبة تقعد لي كان 2 x au cube لهنا تولي لي هنا كان au carré نحلك كعبة من هنا كيف كيف. دونك باش تولي الفونكسيون on cherche la limite de 0 تولي لي 2 plus 2 tiers x au carré plus x au carré epsilon de x. فوالا توا ساهل برشا أعوض الإكس بالزيرو خاطر احنا جينيرالمون كي باش نطلعو ليميت أسهل حاجة أنك تعوض الإكس بالفالور نتاع لو شي في الليميت. عوض الإكس بالزيرو لهناش باش تقعدلي باش تقعدلي كان 2. دونك الليميت نتاع الفونكسيون هذه الكل 1 sur x fois f de x égale à 2. علاش خاطر هذه باش تولي لي زيرو هذه كلها زيرو تقعد لي كانت 2 هذه. فوالا هكا كملنا الاكزرسيس تاع الديفلوبمون ليميتي. ان شاء الله نشوفوكم في فيديو اخر. اليزي باي باي.